صباح الخير. صباح النور. الدكتورة راجية موجودة؟ نقولها مين حضرتك؟ مريهان. ايوه يا مريهان. مريهان؟ ايوه يا حبيبتي. هلو اتفضلي. ازيك؟ صباح الخير يا دكتور. صباح الخير ازيك؟ تعالي اتفضلي. تشربي ايه؟ نسكافيه. اوكي. شريفه نعم يا فندم. 2 نسكافيه لو سمحت. حاضر يا دكتور. قولي لي بقى ايه الموضوع؟ دي نسخة من مفاتيح بيتي، عايزاكي تخليها معاكي. اوكي. ودي شنطة بكل الفلوس اللي معايا، عايزة اخليها عندك. عايزاكي كل شهر تديني مرتب، وكده كده انا الشهر ده مش محتاجة اي حاجة. جبت كل حاجات البيت. واضح انك خايفه من نفسك. بصراحة مش هكدب عليكي، انا امبارح كان معايا ستاف بس رميته التواليت. بصي، كون ان انت تعملي كده بنفسك دي خطوه ناحيه العلاج. ادعي لي يا دكتورة ان انا اتعالج. هتقدري، صدقيني يا مريان هتقدري. والتاني مرة بقولك لو رجعتي تاني يبقى تنسيني، اتفقنا؟ وانا كل يوم بفكر في الكلمة دي. هو ده اللي هأجر جراج؟ ايوه انا ست الدكتوره بشحم ولحم. ايه طريقة الكلام ده يا واد انت؟ ما تاخذوش يا ست الدكتوره، هو طريقته خشنه شويه. لا خشنا على نفسه. بقول لك ايه، انا هجربه شهرين، لو غلط غلطة واحدة هرميه بره. سمعت بودانك يا كردي؟ ما تقلقش يا عم زينو، ما اشرفك وارفع راسك. اسمع، يوم 1 في الشهر الإيجار يكون عندي، مفهوم؟ جرى يا ست الدكتوره، انت واخداني على السخان كده ليه؟ لا سخان ولا كولديري يا خفة، الواد ده مش نافع. معلش يا دكتوره، ده الواد ده على ضمانتي، ما تقلقيش يا دكتوره. ايه القلق ده؟ الله اعلم يا ست الكل، ربنا يسترها. يا رب، غريبة قوي. مش ده بيت ريم احمد عبد الصادق؟ ايوه معانا امر بالقبض عليها. بنتي. شفتك سرحان، واخد عقلك. مالك يا ست نجمة الإعلام العربي كله؟ احكي لي. رائف لغى ميعاد النهارده. ده يأثر على شغلنا في إيه؟ لا ليه يا رائف؟ إيه ده ليه؟ ليه يعمل كده؟ معرفش، بيقول ظروف قهريه. لا بقى ما بحبش انا بقى الكلام ده. يعني هقول لك على حاجه ما تزعليش مني. انا هقول لك، انا في ثالثه اعدادي مره كان عندي امتحان مهم جدا وجالي دور برد بقى والسخونيه نطرت فسافيس بقى في وشي كده ورحت. حتى كان عندي دراسات وحاسب آلي. المدرس قعد يجسني كده، قال لي يا لهوي الواد بيروح مني وبتاع. وبين المادتين العيال كلها قعدت تجس وانا كنت بجس، كلنا كنا بنجس بقى. وسقطت في الدراسات وسقطت في الحاسب، بس المدرسه كرمتني. كانت اول مره المدرسه تكرم حتى واحد ساقط. ايه يا حبيبي اللي انت بتقوله ده؟ ظروف قهريه يعني عنده مشكله كبيره. انا بقول لك دراسات وحاسب آلي، وانا بقول لك رسم وموسيقى. ما فيش حاجه اسمها ده. لا يكون ابوه تعب تاني. ما هو لو كده يبقى ده ظرف قهري بقى. الله اعلم بقى، انا خايفه لا يرجع في الاتفاق. بص يا هبانه يا استاذه، عندي فكره. انت ممكن النهارده بالليل واخر كده تكلميه بعد الساعه 12. ليه بعد الساعه 12؟ بيبقى العقل البشري راكلس بقى، وايه وهو جسمه انت خالص. كلميه بقى بنبره صوت هاديه وقولي له بقول لك يا رؤى انا زعلانه منك. هيقول لك ليه ما تقوللوش ليه؟ لان هو لو كان مهتم من الاول كان سال. على الساعه 1 هيبدا ينعس. سيبيه ينام، ما تضغطيش عليه، وانا بكره هبقى اكلمه اعرف ما جاش ليه. ما هو اكيد عنده ظرف قهري برضه. شكرا يا مينا، اطلع بره. طب مش هنطمن عليه؟ اطلع بره، انا مش ناقصاك. هو اكيد عنده ظرف قهري. هو ايه اللي هتكلمنيش؟ اكيد عنده ظرف قهري. ما هو الراجل